الجمهور ما تدخلوش المحرك، الله يجازيكم بخير. الخبير الماهر، استعداد. ابو ياسين الحبيب. ويلي يايلي يا علفة مزيان، القلوب حيا، الهوا صعيب يا وليدي. انت يا انا، والله ينصركم اصحاب سيدي شرفة الحرار يا وليدي. الصحة. انت يا ناظر، جي قدامي اللي تفاجئ والي، الهوا صعيب قيلوني. ويلي يايلي ويلي يايلي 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 يايلي، انت بابا وانت العلام، كويتونا شطنتونا كويتونا، باب الرياض والفنان، العمر طويل ومولاي. معليش معليش. صفقوا لي على كل صحة وراحة، سيروا الله. فين نخبيك يا من الموت العزيز عليا؟ علمتيني حلاوتك انا وسخيتي بيا. العدو بالعدو انتي سداد اللي عنده ياك اللي صحة عنده. وراحة. الساعة الصف الناس ديال ولاد منصور. دواوين. رئاسة الشاب ياسين حمار، ياسين اسمك ياسين، شكرا ياسين. غادي يتبعوا عبد الرحيم الرحالي. العمر فايت بزمانه. والله الا موسى. صحة السي عبد الرحيم الرحالي ممثل جمعية. يا بيعو مقال، لا لا فلوس وحلال، يا وجنا بسطات وشعل البولاط وعمر بكاك وما تشوف الدلال. يا محلى والطيبة نعاشرو ديما فيك راسي قيد رواسي. انا انتي المية وانتي الخوية، انتي المية، انا هنا ما بيديش، والكاس كاس الهرابة بلا. يلا الجمهور، ما سمعنا والو. في مديونات. هدينا. وليدات الشاوية، وليدي والشاوية اللي قواتني وزادت النبي. صحة. بسم الله الرحمن الرحيم. احمد حمار، مدير الدورة ديال الموسم ديال سيدي علي بن سعيد، اللي كي يعني الموقع ديالو هو دوار ولاد سعيد، جماعة طلوح، قيادة راس العيد، اقليم الرحامنه. هاد الدورة يعني فيها امور اللي هي اضافية على الدورة اللي فاتت، بما فيها ان استقطبنا بزاف ديال الصورة من يعني من اقاليم اخرى. الدورة تنتمنى ان شاء الله تكون ناجحة بامتياز. ومن هذا المنبر هذا كنشكر السلطات المحلية في شخص السيد القائد، والسلطات الاقليمية في شخص السيد العامل، وكاع المساهمين اللي ساهموا في هذه الدورة هذه من اجل الانجاح ديالها، والشكر موصول للجميع. نرحبوا بالجميع اللي حضر معنا لهذا الموسم اللي عنده طبعه خاصة لكونه دار في واحد منطقة نائية في دوار بالعالم القروي، سعدنا بزاف ديال الناس، اطفال وكبار وشباب وشيوخ ونساء، كل شيء حاضر الحمد لله. والحمد لله اليوم الاول تيبين ان هذا الموسم غينجح واحد نجاح كبير ان شاء الله، ونتلاقاو في الختام ان شاء الله. وما عاود مرة اخرى تنرحبوا بالجميع وتنشكروا الناس اللي ساعدونا من قريبه ومن بعيد، وكل من ساهم في انجاح هذه النسخة ان شاء الله. تنوجهوا بالشكر للسلطات المحلية الاقليمية والمحليه، وكذلك الدرك الملكي والقوات المساعدة والاعوان الموظفين ديال الجماعات، ديال مجموعة الجماعات وديال جماعة راس عين وجماعه طلوح. انضم لنا الآن واشترك في القناة للحصول على صدى أخبار مملكتنا.